فاتي الفنات، شوفوا لي الجمال اللي ورايا، شوفوا لي الجمال. انا بعدا دخلت لهذا ال magasin هذا، vraiment دخلت تلفت. الناس ديال اكادير، راه اش غنقول لكم، سعداتكم بهذا ال magasin. deuxièmement، راه كيديروا la livraison. احسن حاجة انهم كيديروا la livraison في المغرب كامل. انا déjà كنت commandيت عندهم واحد les deux articles، غن partagerهم معكم دابا. وبما انه كاين انا في اكادير وهما كاينين في اكادير، جيت نكتشف المحل ون partager معكم les articles ونوريكم انا les articles اللي خديت من عندهم. donc المحل spécialité ديالهم décoration، les articles هكا ديال décoration en général، داكشي زوين de luxe، شي حاجة تحميرت الوجه. غن partager معكم دابا، ندير معكم واحد tour. و déjà راه كيحطوا كلشي في la page تيك توك ديالهم و la page انستغرام ديالهم. شوفوا البنات الجمال، انا علاش جيت. هادو البنات هما اللي commandيت. كيديروا الضو، des lampes كتقدروا تحطوهم في بيت النعاس ديالكم، شي حاجة زوينه، cute، la classe. شوفوا ليا هادو، راه ils sont 100% naturels. فيها les deux couleurs، فيها الصفر وفيها الابيض كيتغير، فيها جوج ديال اللوينات، فيها الابيض وفيها هاد اللون هذا. فيهم هكا الكبار اللي كتجي على شكل une plante طويلة وكتشعل بالضواو، وكاينه هذه اللي كتجي صغيره، تقدري تحطي une veilleuse حدا راسك في بيت النعاس. انا خديت جوج على قبل بيت النعاس. شوفوا ليا la classe، شحال فنين، شحال فنين، شحال cute. قلت لكم البنات، عندهم هادو اللي كيجيو طوال على شكل une plante. بالنسبة لل magasin، راه كيف قلت لكم خاص ب la décoration. كاينين des petits détails ديال ال décoration اللي كيحمقوا، les miroirs، المرايات، تريات، les tableaux، كلشي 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 كلشي. صراحة كلشي كيحمق، تبارك الله ما شاء الله. les tables هكا اللي كتجهز في دارها، اللي بغات table الصالون ديالها، les chambres ديالها. شوفوا ليا les tableaux، les détails، كيف قلت لكم كلشي عندهم، la décoration ديال الدار كامله. شوفوا ليا هادو les bonbonnières والمبخرات. عندهم هكا سويعات اللي كيتعلقوا في الحيط ولا اللي كيتحطوا comme décoration. شوفوا لي الطبيلات، الطبيلات راه عندهم un large choix في les tables. شوفوا les bonbonnières عاوتاني. المهم راه عندهم vraiment عندهم كلشي، les tableaux، les miroirs. شوفوا لي التريات، اللهم بارك، اللهم بارك. شوفوا les canapés aussi، les chaises. المهم كلشي كلشي، اي حاجة كتخص décoration غتدخلوا عندهم، راه عندهم un large choix، كتقدروا تختاروا، تاخذوا راحتكم. دابا غير كن partager معكم ال magasin en général. هما راه article ب article راهم déjà présentينهم ليكم في الانستغرام ديالهم. سميت ال magasin So Chic Design، كاين في اكادير، exactement سميت البلاصة حي محمدي. voilà. بالنسبة شوفوا شوفوا لي هادشي شحال cute، شوفوا شوفوا شحال فنيون. راه vraiment قلت لكم، انا راه دخلت ال magasin راه تلفت. شوفوا هادي collection جديدة في les salles à manger. شوفوا لي الهمه، classe classe classe، ما يمكنش. هذا موديل 2025. شوفوا لي هادي، هذا la couleur الثاني اللي كاينه البنات في هذيك la lampe، وهذه الكبيره. شوفوا الكبيرة شحال ما شاء الله. هذه بغيت ناخذها للدار ديالي في كازا. شوفوا شحال كتحمق، كتجي طويله، كتعطي واحد le charme واعر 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 بزاف. شوفوا، وهذه الصغيرة بحال اللي خديت، غير هي في هاد la couleur. شوفوا لي الفيزان، شوفوا شوفوا les tableaux، ما شاء الله. صراحة كلشي كلشي كيحمق. راه انا قلت لكم راه تلفت تلفت. شوفوا لي les miroirs، داكشي غزال تبارك الله. شوفوا لي هاد ال miroir حتى هي nouvelle collection ديال 2025 aussi. المهم راه ديما كيجيبوا الجديد، راه vraiment عندهم الجديد و des articles اللي ما غتلقاوهمش partout، غتلقاوهم غير عندهم هما. صافي، شوفوا.